البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله وصلتني واحد لا كوموند من شي بطبيعه الحال. قررت باش انني نبارطاجيها معكم. صراحه شحال من كوموند جاتني ما بارطاجيتهاش معكم، ديجا كيكونوا الناس يعني ماليها واقفين عليها، يعني باغيين يسافروا ولا شي حاجه، وكنضطر انني نعطيها ليهم سور بلاص، يعني ما كنصور لا فيديو لا والو. هاد السلعه هذه اللي دابا غندير معكم راه غير غنزرب عليها، والله لا يعني صحاب هاد السلعه هذه واقفين عليها. دابا غادي نبارطاجي معكم لا كوموند ديالنا. ما تنساوش دائما التشجيعات ديالكم. المهم كما عودتكم دائما تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس، لايكوا الكومونتير بحال ديما، وخليكم معايا. نبداو اول ارتيكل. عندنا هاد لي شابو هادو البنات، ها هما. شوفوا كيفاش كيجيو غزالين بزاف، كبار صراحه، يعني تيجيو في الراس. نورمالمون انا مع دايره هاد البوندا هادي ما غاديش يدخلوا ليا دابا، ولكن غزالين بزاف. البري ديالهم البنات دايرين 33 درهم، هذا هو البري ديالهم. 33 درهم. مولاتهم اللي خدات فيهم 3 ديال لي زارتيكل، يعني 3 منهم. صراحه فنين. شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا لا كاليتي كيفاش دايره، ودايرين غير 33 درهم. صراحه غزالين، عجبوني، ما توقعتهمش يكونوا بهاد لا كاليتي هادي. كيف ما قلت لكم، هاد الشابو هادو خدات منهم 3. ها هو الاول الثاني، وهذا الثالث. مبغيتش نحلهم كاملين حيت اصلا كلهم بحال شفتوا، كلهم بحال لا كاليتي غزاله بزاف. يعني واخا نبقى نشكر فيه ما غاديش نقدر نقول لكم شحال زوين. يعني هذا توب دي توب، غير خذوه بالكم هنيين. غنحط لكم بطبيعه الحال لا فوتو ديالو، البري ديالو راه ديجا قلت لكم، حتى هو نعاود نحط لكم البري باش تعرفوا كل ارتيكل كيفاش دايره، وتقدروا الا عجبتكم شي حاجه هذا تبارطاجيو، يعني تمشيو داك لو لين ديالو وديروه في شي ويخرج لكم. غادي نبارطاجي معكم واحد الصويك غزال بزاف البنات. هو كيفاش داير زويون، ما كبرش بزاف، صغيور. كيجي بالسنيسله ديالو كيف ما كتشوفوا. المهم هذه ديالو لاصقه فيه، وهذه السنيسله باش كيتهز بلاتي. بعدا راهم مركبين هذه غزيوله البنات. عرفتي ديك لا كولور ديالو كتحمق. المهم راها ما راكباش 100%، مي يعني كتركب فن غزال. انا عجبني صراحه، حمقني. زوين بزاف. البري ديالو والله ما عقلت شحال البري ديالو بصراحه. غادي نحط لكم لا فوتو بليس البري كما عودتكم دائما. شوفوا كيفاش داير، والله الا غزال نقدر ناخذه، والله الا عجبني. شوفوا لا كاليتي ديالو زويونه صراحه. هذا شنو مثلا تقدروا تحطوا فيه غير التليفون، وهذا البزيطيم، شي بزيطيم صغير بطبيعه الحال صافي، ما تكثروش فيه، لحقاش هاد لا سانتور ديالو كتكون رقيقه، يعني ما كتحملش داك بزاف ديال الحوايج فيه. يقدر يتقطع لكم. يعني ديروا ليه غير هذا، يعني غير خفوا عليه التليفون هكذا، و البسطام، وشي غوج على لافغ صغيور، وصافي، يعني باش تحافظوا على الصويك ديالكم. ها هو غزيول بزاف، حتى هو نقدر نقول عليه توب دي توب، غير خذوه. نشوفوا شي حاجه اخرى. البنات ديجا بارطاجيت معكم هذا الصاك هذا، داير 36 درهم. المهم انا ما عقلت 36 درهم. غزال البنات. هو ما كبيرش بزاف، هو عادي متوسط. يهز لك التليفون بزيطين. المهم بالسانتور ديالهم بطبيعه الحال، ها هي كتركب هنايا السانتور ديالو، ها هي. كما قلت لكم البنات داير كدا 30 درهم، 36 درهم. ها هو فن غزال بزاف. عرفتي كيجي مأنتك في الهزه. وهذه هذا باش زوين البنات فيه هذيك السانتور، يعني واخا يعني ديك السانتور رهيفه، واخا تقطع عليكم ولا شي حاجه تقدروا تشدوه غير بحال هكذا. كيجي غزال بزاف وكلاس اون ميم طون. صراحه انا عجبني حتى هو، غنقول عليه توب دي توب. وندوزو الارتيكل الاخرى باش ما نضيعوش الوقت. كيف ما ديجا قلت لكم راه الناس واقفين على السلعه ديالهم. والله عرفتي كنبغي نصور شحال من فيديو، ما عرفتي دازو دي زارتيكل اللي واعرين. عمرني
يعني عمرهم ما دازوا من قبل، عمرني صورتهم لكم من قبل. بحال دابا هذيك لارتيكل لي زارتيكل اللي دازوا قبل، دازوا ديال الدار، بحال مثلا رشاشات ديال الحمام، دازوا لي عرفتي بزاف ديال يعني لي زارتيكل واعرين كيحمقوا. دازوا ديكورات، دازوا الحوايج ديال الرجال، دي شوميز منهم خداهم راجل ختي نيت فنين يعني، ولكن كانوا واقفين عليهم. جا راجل اختي وقال لي عافاك جمعيه داكشي، وصافي جمعتهم اليوم ومشاو صراحه. دي جو ديال الدراري الصغار حتى هما خديتهم، ما صورتهمش ليكم، ولكن غادي نجيني في لا كوموند الثانيه غادي يجيوني وغادي نصورهم لكم ان شاء الله. الوغ فولاغ ها هو البنات، من طبيعه الحال اللي بخي ما عقلتش عليه. انا غنحلو معاكم باش تعرفوا. عندهم عرفتي لا كاليتي ديال هاد لي فولاغ وهاد الشيء زيوكا وداك الشيء واعرين. هذاك الشيء ديال بحال التركيين كيقولوا فولاغ تركي عفوا. ها هو شوفوا كيفاش داير. راه ديجا غتكونوا كتعرفوا هاد لي فولاغ هادو، الناس يعني العيالات المتحجبات. الوغ البري ديالو ما نكذبش عليكم ما عقلتش عليه، ولكن بحال ديما كيف ما عودتكم غنحط لكم البري وكلشي، غنحط لكم كلشي باش تعرفوا كل حاجه وثمنها. هما البنات واحد الصاك دائما يعني اغلبيه كنت كنجيبو في كل كوموند. خديت منه حتى انا في البيض، عرفتي غزال كيبان كلاس في البيض، وفي النوار حتى هو فن غزال بزاف. ها هو البنات راه داير غير 70 درهم. ديجا بارطاجيتو معكم جو بونس. خداتو فاش خديتو السيده دابا غير ب 69. المهم كل مره كيكون 73 مره 70. المهم السانتور ديالو بطبيعه الحال كيجي واعر في الهزه. السانتور ديالو زوينه ما كتقطعش. انا هاد الصاك هذا عندي في البيض، راه ديجا بارطاجيتو معكم كيف ما كتشوفوا. عندي في البيض هذا تهزي فيه اللي بغيتي. يعني عرفتي شحال كندير فيه من التليفون؟ جوج ديال التليفونات و بسطام والغوج اليغ والفاغاج. المهم يعني عامر و لا كاليتي ديالو حيت عنده السانتور هذه كتبقى غير زواق، ما كنهزوش من هنا، كنخليه غير هكذا وكندير ليه ديك السانتور ديالو صحيحه. عرفتي كيبقى مزيان زعما ما عندكمش مناش تخافوا، ما كيتقطع ما والو. المهم البري ديالو 70 درهم 69 درهم. هذا هو البري ديالو يعني ما كيفوتش هذا البري هذا. غنبارطاجي معكم واحد الحاجه ديال الوليدات الصغيورين ديال البنات، واحد الكاسكيط غزاله فنه. شوفوا البنات هذه اللي عقلت على لو بري ديالها، ها هي شوفوا كيفاش دايره من هنا. شوفوا من هنا دايره 28 درهم. فن انا كيعجبوني اي حاجه متعلقه بالدراري الصغار ولا المهم لي بيبي. انا كيحمقوني اي حاجه متعلقه بالدراري الصغار كتعجبني صراحه. الوغ شوفوا كيفاش دايره من الداخل، شوفوا ومن برا ها هي رطيبه البنات. عرفتي لا كاليتي ديالها غزاله بزاف، رطبه بزاف. المهم البري ديالها 28 درهم على ما المهم لا بقيت عاقله، ولكن 28 درهم دابا عقلت مزيان. زوينه عرفتي رطبه على الراس يعني ديال لي بيبي. زوينه بزاف صراحه. هذه حتى هي نقدر نقول عليها توب دي توب، واعره صراحه. نبارطاجي معكم عاوتاني لي فولاغ. السيده اللي خدات هذاك الفولاغ الاول خدات هادشي كامل. هذا كبير صراحه، هذا شال نورمالمون. شوفوا قداش طويل بزاف وفن. عرفتي شوفوا لي كولور اللي فيه غزالين صراحه، لي كولور خطيرين يعني ما عندي ما نقول فيه. الوغ جايب هذا نشوف فيه البري. لا ما فيش البري، ولكن غير فيه شحال فيه في الطول وشحال فيه في العرض. هنا دايرين 90 سنتيم فوا 180 سنتيم. المهم ما دايرينش واش في الطول ولا في العرض، حيت داكشي دايرينو ما عرفتش شنو هي داكشي، ما مفهومش هانتوما. المهم انا عجبني عرفتي غير داك اللمسه ديالو هنايا، عرفتي رطيبه بزاف غزال صراحه. ما عندي ما نقول فيه، حتى هو توب دي توب. المهم خليته من بعد عاد نقادو كيف ما كان. غنبارطاجي معكم عاوتاني فولار اخر.
درتي. صراحه هما كيفاش كيقادوا يعني واعرين في لومبالاج، واعرين خطيرين، شناوا واعرين. كيعرفوا كيفاش يقادوا داكشي في لومبالاج. شوفوا دابا انا علم فاش نحلها وحلت معاها. هذا ديال الساطان البنات الحرير. الوغ شوفوا حتى هو هذا كبير ماشي بحال هذاك سميتو، كاينين الكبار وكاينين الصغار يعني على حسب. فن شوفوا لا كولور كيفاش دايره، واعر غزال صراحه عجبني. البريم بطبيعه الحال ما عقلتش عليه كما قلت لكم، كيف ما معوداكم غنحط لكم البري ولا فوتو ديالو باش كتعرفوا بشحال داير الثمن. هانتوما شوفوا واعر صراحه انا حمقني هذه كولور هادو واعرين. كاينه واحد الحاجه اخرى، كاين هذا ديال لي فولار حتى هو خداتو مولاتو بروش، ما عرفت كيفاش كيصايبوه. المهم انا ما كنديرش الزيت ما عارفاش كيفاش، ولكن زوين. هذا عقلت عليه البري ديالو داير 11 درهم. شوفوا كيفاش داير. اكيد الناس اللي كيديروا الزيت غادي يعرفوا كيفاش يستخدموه، انا صراحه ما عرفتش. المهم ها هو و بقى ليا واقيلا بقى لي هذا اخر فولار. هذا في النوار حتى هو كبير. شوفوا ساطان حتى هو. شوف كيفاش داير. عندهم لي فولار واعرين زعما اللبس ديال المحجبات يعني فنين يعني ما عندي ما نقول فيهم. ها انتم شفتوا واعرين. البري ديالهم بطبيعه الحال ما عقلتش عليه، غادي نحط لكم البري بيان سور. المهم هادشي عندهم، هاد لي فولار ديالهم، هادشي كامل غزال صراحه يعني. ما عندي ما نقول. دابا عندي لكم واحد الصويك حتى هو صغير وزوين مليون البنات. فن انا نحلو معكم. الوغ ها هو بالسميطه ديالو حتى هو. شوفوا هاد لا كولور شحال فنه. شوفوا بعدا الداخل ديالو كيفاش داير و لا كولور ديالو ومعاه السميطه. هذا غير كيتربط، هذا ما عندوش السنيسله ديالو. هذا البنات حتى هو ما يكون ما غاديش يكون فيه ديك 30 درهم كدا و30 درهم. هذا هو البري ديالو. الو غنحاول نقادو باش تعرفوا كيفاش تيجي. ما عرفتش كيفاش غادي ندير ليه. المهم غنسدو من هنا و نجرب. ما عرفتش كيجي هكذا ولا لا. المهم انا سديته من هنايا، انا نوريكم. تيجي واقيلا بحال هكذا. المهم هاد العقده هادي ما كتبانش، كتبان من الداخل. المهم تيجي البنات بحال هكذا، وضروري كيكون عامر. فاش كيكون الحاجه فاش كتكون عامره كتبان زوينه بزاف. كان فاش كيكونوا عامرين تيبانوا زوينين. هاد لا كولور فنه. كيف ما قلت لكم البنات هذا راه ضروري ما غاديش يفوت لكم ديك كدا 30 درهم. المهم غادي نحط لكم البري ديالو وندوزو دابا لحاجه اخرى نبارطاجي معكم ديالينات واعرين. البري ديالهم البنات 60 درهم. هذا هو البري ديالهم، ما غاديش يتعدى هذا البري هذا. الوغ كيف ما كتشوفوا كيجيو في البواطه ديالهم، ضروري البواطه ديالهم كما كتشوفوا. و شوفوا يعني صراحه كما قلت لكم لومبالاج عندهم خطير بزاف. يعني فنين ما عندي ما نقول فيهم. الوغ ها هما كبار على الوجه ديالي ولكن زوينين فنين. شوفوا هاد اللعيبه هادي ديالهم كيفاش كتجي و لا كولور مارون. وهادشي اللي خارج دابا صراحه زوينين حتى هما توب دي توب. صراحه هادشي ديال شي ان صراحه ولا كلشي دابا اصلا كياخذ منها. يعني الاغلبيه ديال الناس ياخذوا غير هادشي ديال شي ان. حسن ولا دابا هي ولا دابا بحال اللي كنقولوا يعني ضاربه السوق صافي. يعني شي حويجات كتلقايهم كيف ما راه ديجا درت معكم اون تور في مروكو مول وشفتوا لي بري.
ولاو كيجيوني هذاك الشيء ديال المول ولا تيجيني غالي بزاف صراحه، يعني مقارنه مع شي ان. واكيد راه ماشي تقولوا لا كاليتي هذه راه نفس راسي راه ميم كاليتي، غير بنادم تيبقى المهم حتى انا ديجا مجربه هذاك الشيء ديالهم ديال المول ديال المهم، يعني راه بحال تقدر حتى هما راه داك الشيء غير زهر. تقدر شي حاجه تصدق ليك، تقدر شي حاجه ما تصدقش ليك، ماشي تقولوا زعما لا حق راه كاليتي ما كاليتي، يعني انت وزهرك راه تا زهره مونغو سترادي داك الشيء راه غير انت وزهرك، راه هما ماشي لا كاليتي، راه هما غير عندهم لي بري ديالهم غير في المتناول، يعني ماشي شي حاجه اللي هي غاليه. الوغ دابا نشوف معكم واحد الكسيوه فنه البنات. اصلا هادشي دابا اللي خارج دابا هاد الكسيوات غزاله كانوا دايرين فيها الصولد 142 درهم. فاش خديتها انا كانت 150 درهم لواحد السيده. ها هي البنات فنه، عرفتي لا كولور ديالها شحال غزاله. والثوب ديالها بارد وغزال صراحه، ما توقعتهاش تكون بهاد يعني ما توقعتهاش تكون زوينه بحال هكذا. في لا فوتو ما كتبانش بحال هكذا. يعني صراحه من داك النوع اللي كيبان في الواقع احسن من الحقيقه. الوغ ها هي ما مقزباش بزاف، يعني فوق الركبه. وهنايا هاد لي زيبول كتقدري تهبطيهم يجيو بحال هكذا طايحين، ولا كتقدري تهزيهم، يعني انت ولا انت ولا يعني انت واللي بغيتي. كما قلت لكم البنات دوزتها ب 150 درهم. هذا هو البري ديالها، بقيت عاقله عليها. بارده ديال الصيف، يعني مصيفه واعره. زائد لا كولور كيف ما كتشوفوا خطيره، و نفس الوقت زعما غزاله. عجبتني انا صراحه، عجبتني بزاف. نبارطاجي معكم حاجه اخرى، نبارطاجي معكم شويه ديال الميك اب. الوغ هادو 3 ديال لي تروس دايرين 53 درهم. داروا فيهم الصلب فنين البنات، غزالين. انا نوريهم لكم. الوغ ها هما كما كتشوفوا البنات 3 كبار، زعما راه ماشي صغار ولا شي حاجه. الوغ ها لا تروس الاول ديجا هنا مقادينو. ها لا تروس الاول كما كتشوفوا. ها لا تروس الثانيه اللي كتجي الوسط حتى هي غزاله بزاف. كما قلت لكم 3 ديال لي تروس دايرين 53 درهم. الوغ لا تروس الثانيه و لا تروس الثالثه هادشي ديال القلمات ديال لي روج على ليفغ، يعني واعر بزاف. شوفوا كيفاش داير. صراحه حمقوني. عندهم هادشي ديال الميك اب كما قلت لكم واعر بزاف. اي حاجه خاصه بالميك اب بحال مثلا هاد لي تروس هادو 3 دايرين 53 درهم، غزالين بزاف. لا كاليتي ديالهم فنه، يعني كتعرفي غير من فاش كتقيسي مثلا هادشي كتعرفي لا كاليتي واش زوينه ولا لا. انا نقول عليها توب دي توب، واعره بزاف. الوغ 3 و خداو هذا مثلا دي ايلاينر كما ديجا قلت لكم. دي كرايون ديال العين واعرين، خذوهم بعينيكم مغمضين. الوغ هذا شنو هذا ايلاينر، شفتوا المهم فيه واحد التقرقيبه ما عرفتيهاش داكشي. المهم ها هو البري ديالو ما عقلتش عليه البنات، ولكن رخيص ما عقلتش عليه صراحه. مهم هذه هي التيب ديالو، هذا ايلاينر. الوغ نبارطاجي معكم اخر. شنو هذا؟ حتى هذا ايلاينر. هذا ايلاينر. مهم البنات حتى هذا ايلاينر ها هو. المهم مسدود دايرين فيه ديك اللصقه وداكشي، ما بغيتش نحلها صافي خليته بحال هكا. نحل شي حاجه اللي سهله في الحلال كومسا باش ما نضيعوش بزاف ديال الوقت. هذا سميتو واحد العكر اللي ديجا هضرت لكم عليه، داير غير 10 دراهم. هنا خداتو نورمالمون سيده في واحد الكولور اخرى قريبه لديك الكولور اللي خديت، ولكن غزاله بزاف هاد لا كولور حتى هي واعره، ما ظنيتهاش تكون زوينه بزاف.
داير غير 10 ديال الدراهم. واعر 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 بزاف، ما عندي ما نقول فيه. الوغ راه ديجا بارطاجيت معكم السميه ديالو، راه هو معروف بزاف. ها هما نورمالمون كاتبين فيه مات ليبستيك، زعما راه مات، مي هو ماشي 100% مات، مي هو كريمي، راه دايره بحالو في الفم ديالي، غير هذا الريفيرونس ديالو 3 وهذا الريفيرونس ديالو 1، يعني كل واحد في الريفيرونس ديالو. غنبارطاجي معكم دابا ماسكارا. صراحه جربت الميكاب ديال شي ان كله، بقات لي غير الماسكارا عمري ما جربتها. الوغ السيده اللي خدات هذا الشيء غادي نسولها ضروري على الماسكارا كيفاش جاتها، باش نعرف، باش نصحكم ونقول لكم واش تاخذوها ولا لا. الوغ هذه ماسكارا هانتوما، هاد لا مارك هادي ديال شي ان راها معروفه، حتى هما عندهم الميكاب زوين. هي وشي غلام، هذه كيميوز سميتها كيميوز، والاخرى شي غلام. الوغ هادو دي بغاسلي ديال الايدين. هذه شحال فيها؟ المهم هذه فيها شي 7 ديال لي بغاسلي فهمت في الالوان. المهم انا وريتكم غير هادو اللي على برا، مبغيتش نجبدهم كاملين. وهادو كاينين جوج، ها هما البنات فنين غزالين. ها هما البري ديالهم ما فايتينش 9 دراهم. المهم راك عارفين هذه اللي فيها 7 واقيلا اللي دايره كدا 20 درهم، مي هادو 9 دراهم 10 دراهم ما كيفوتوش هاد البري هذا. هادو دي بانسو، انا البنات دايزين عندي هادو صغار بزاف ولكن عمليين، واخا صغار يعني كيقضيو الغرض. دايرين غير انا كنت خديتهم ب 10 دراهم، خديتهم لهاد السيده هادي ب 9 ديال هاد لي بغاسلي ديال الايدين. الوغ ها هما، ضروري غادي نحط لكم لا فوتو كيف ما عودتكم حيت ما كنعقلش بزاف على البري. وهادو ديال الايدين، هادو نورمالمون ديال الرجال كيداروا في اليدين. المهم راكم ديجا عارفين كيفاش دايرين. الوغ هادو حتى هما البنات غادي ندير معكم دابا نكمل معكم الفيديو. الوغ هذا العكر ديال سميتو ديال الشفايف، ديجا اللي دايره انا بحالو. ديجا وريتكم واحد دابا الريفيرونس ديالو 1، وهذا البنات الريفيرونس ديالو 3. هو اللي دايره انا، غير انا دايره بواحد الشكل اللي هو خفيف زوين بزاف، غير 10 دراهم. الوغ وغنوريكم بارطاجي معكم هذا الرموش. هادو مولاتهم خدات 3، دايرين البنات غير 7 دراهم، وراني ديجا بارطاجيتهم معكم. لا بقيتو عاقلين كنت ديجا خديت منهم. الوغ انا نوريكم غزالين البنات، طبيعيين كيبانوا طبيعيين في العين، واخا يبانوا لكم هكذا كبار، ولكن ماشي بحال هذوك. المهم هذوك الشفار اللي كيبانوا ديال البلاستيك، هادو تيبانوا يعني شعر يعني عادي، ماشي ديال. المهم كيبانوا زوينين في العينين. الوغ هادو نقدر نقول عليهم حتى هما توب دي توب. جوج سيكان غزالين البنات، دايرين 32 درهم. ها هما غنحل معكم واحد ديجا حتى هو كنت خديته لواحد السيده وبارطاجيته معكم بطبيعه الحال. شوفوا كيفاش داير بالسانتور ديالو كما كتعرفوا، يعني الصاك حتى كيعمر عاد باش كيبان واش زوين ولا ماشي زوين. الوغ ها هو، وغادي نوريكم لا سانتور ديالو كيفاش كتجي معاه. صراحه زوين بزاف، داير غير 32 درهم. هذا هو البري ديالو، واعر صراحه. كاينه شي حاجه واخا كتكون رخيصه كتكون يعني زوينه، عمليه ديال العين، او ميم طون عملي. كتقدري تزيدي ليه في لا سانتور ديالو قد ما بغيتي، كتقدري تنقصي فيها، المهم نتيا و الاختيار ديالك. الوغ كما كتشوفوا ها هو كيجي فن في الهزه، كيهز بزاف ديال الحوايج. الوغ دابا غير كتشوفوا خاوي، ولكن هو نورمالمون فاش كيعمر عاد باش كيبان. كما قلت لكم هادو فيهم 2 زارتيكل، ها هو الاول وها هو الثاني. معكم نوريكم هذا الديكور. هذا البنات كيجي زوين بزاف، تقدروا تعلقوا فيه اي حاجه بغيتو، ديروه في لا كويزين. نورمالمون فيه 3، ها هما. تقدروا ديروه في لا كويزين في اي بلاصه، تقدروا ديروه غير ديكور. عنده واحد القنين با ديالو، ها هي كتعلق هكا. فاش كديروا شي حاجه، شي مسامير ولا شي حاجه، فاش تعلقوه كتشدوه بديك القنبه ديالو. الوغ كتقدروا ديروا فيه داك الورد اللي كيكون طايح هكذا، وكتقدروا ديروا فيه اي حاجه. مستلزمات الحمام راه هنايا، واخا كيبان لكم هنا ثوب، من الداخل ديالو راه اون بلاستيك، يعني تقدروا تمسحوه، تقدروا بزاف ديال الحوايج. كيجي زوين، كيتعلق في الحيط.
غزال بزاف. البري ديالو البنات 34 درهم. غادي نحط لكم البري ديالو اكزاكت، انا عاقله 34 درهم. فنين فنين البنات، انا حمقوني ضروري غناخذ بحالو. الوغ زوين هذا الكوزينه الحمام ديكور اللي بغيتو. المهم نتوما كتعرفوا غادي تعرفوا لاش غادي يليق لكم. الوغ كاينه واحد اللعيبه شهيره دائما تنجيبها ودائما كنبارطاجيها معكم، لا عقلتو الانتي موستيك ديال الناموس سرق الزيت اللي كيدخل لي سرق الزيت من الشرجم. هذا هو الحل النهائي البنات. ها هو 3 منهم كيدار في الشراجم. اللي زوين فيها البنات انه كيتغسل كيتجبد، المهم عنده السكراتش ديالو. انا غنوريه لكم واخا ديجا بارطاجيتو معكم غير باش تعرفوني على ايش كنهضر. ها هو السكراتش ديالو البنات. هاد السكراتش هذا كيتلصق في الجناب ديال الشرجم و كيبقى دائما لاصق. السكراتش اللي كيتحيد هو هاد الانتي موستيك، هو هذا اللي كيمنع الناموس واي حاجه الدبان اي حاجه. هاد الانتي موستيك فيه مترو 3 متر فاصلة 3 متر و متر فاصلة 5 متر ديال القياس ديال الشرجم. الوغ كتحيدي كتلصقيه على داك السكراتش، وفاش كيتوسخ بالغبره ولا داكشي هذا هو لافونتاج زوين اللي فيه. كتحيديه وكتغسليه وكتقدري ترجعيه، يعني في امان الله السكراتش راه ديما لاصق في الشرجم. الوغ خدات منه 3 واعر بزاف. هذا المنتج هذا خطير بزاف ديال الناس دابا كانوا كيلصقوا على برا ديال الشرجم وكيبقى افي، يعني كيبقى دائما حتى كيحيدوه يلوحوه، لحقاش هو كيلصق غير بالبينيز ولا بالمسامر. المهم ما عرفتش الطريقه كيفاش كيلصقوه. وكتشوفي حتى الناس اللي كيلصقوه برا الشرجم كتلقايه موسخ بزاف، ما عندهمش كيفاش يديروا يغسلوه. الوغ هذا هو الحل النهائي. كتلصقيه غير بالسكراتش وكتحيديه تصبنيه وكترجعيه. هذا احسن اختراع نقدر نقولوا لكم حتى لدابا كاين صراحه واعر بزاف. هذه البنات واحد البوشيت كتقدري ديري فيها بزاف ديال الحوايج، دايره غير 10 دراهم. ها هي كتقدري ديري فيها مثلا المهم البنات لي بروتي سليب اولويز. المهم اللي كان كديرها في هاد اللعيبه هذه باش ما كتبانش ما تيبانش عندك اشنو هازه في يديك. المهم هذا تا هو واحد الاختراع اللي زوين بزاف. جابوا هاد البوشيت هذه كما قلت لكم البري ديالها البنات غير 10 ديال الدراهم. وغادي نبارطاجي معكم دابا واحد اللعيبه زوينه بزاف. الفوي ديال القهوه، ها هي دايره غير 14 درهم البنات. فن بزاف زوينه غزاله الصراحه. دايره غير 14 درهم، عمليه كتطلع لك يعني اللي بغيتي الكابوتشينو. المهم انت اللي بغيتي. و كما قلت لكم البري ديالها رخيص على حساب داك العمل اللي تدير. ها هي كما كتشوفوا دايره غير 14 درهم. انا بقات لي واحد الحاجه اخيره. هادو البنات انا غنوريكم لا فوتو ديالو، ما بغيتش نحلها خفت ما نعرفش نرجعها. المهم حيت مونباليه مزيان. الوغ بلاتي نوريكم غير كيفاش دايره. هادو البنات دي طابلو، شوفوا التوب اللي فيهم. هادو دي طابلو كيلصقوا في الحيط. الوغ هنايا جايين بلا كادر، فيهم 3 طابلو. انا غنحط لكم لا فوتو بطبيعه الحال، نحط لكم البري ديالهم داير شي 59 درهم. هما كيجيو 3. الوغ كتديري ليهم تصايبي ليهم الكادر كيجيو واعرين غزالين. كما قلت لكم البري ديالهم كدا 50 درهم. الوغ كنتمنى نكون وريتكم كلشي، ما نسيت حتى شي حاجه. الوغ كما العاده ما تنساوش دائما دعموني، يعني تشاركوا في قناتي ومهم الى اخره. السلام عليكم وبيانتو، باي باي.